المشاركين في تيدكس مسقط صالون 2019. سعيد بوجودكم جميعا في هذا الملتقى الرائع. اليوم التوبيك شوي مختلف عما سبق، ولكنه توبيك جدا مهم، وهو توبيك ماتشنج مع أي توبيك آخر. يعني هو عمل موازي مع أي عمل. العمل التطوعي والعمل المجتمعي هو عمل ممكن أن يتم بجوار أي أعمال أخرى، أو من المفترض أن هو يتم مع أي عمل من الأعمال اللي نقوم بها في حياتنا. لو بدأنا ونقول على كلمتين، الألم والأمل، هم كلمتين حروفهم متشابهة، ولكن أكيد الاختلاف بينهم بيكون كبير جدا. التغيير بالألم والتغيير بالأمل، كل واحد منا تعرض في لحظة من لحظات حياته لتغيير، لكن هل اتغير بالألم ولا اتغير بالأمل؟ هذا هو الفرق. في خريف 2014 جاتني مكالمة من مديري المباشر، كنت أعمل وقتها مدير مكتب لأحد المنظمات الخيرية التطوعية في كمبوديا. المكالمة كانت كتير صادمة بالنسبة لي حقيقة. اللي ما يعرفش عن كمبوديا، كمبوديا هي مملكة على حدود مملكة تايلاند، سكانها حوالي 15 مليون نسمة، نسبة المسلمين فيها حوالي 5% تقريبا. تعرضت كمبوديا لحرب أهلية طاحنة في السبعينات، كان أثرها شديد جدا على إضعاف البنية التحتية لهذه البلد الصغيرة. 2 من كل 3 في كمبوديا تأثروا بهذه الحرب، إما بالقتل أو بالاختفاء أو بالتهجير. كان القتل الممنهج في هذه البلاد في هذا الوقت أول ما أصاب المتعلمين والمثقفين وذوي العقول، لأن أي حرب أهلية أو أي إبادة بطال هؤلاء أولاً. وظل الفترة هذه 5-6 سنوات أبيد فيها تقريباً ما يقارب ثلث الشعب الكمبودي، وهذا كانت من أكبر الفاجعات في هذا الوقت. انتهت الحرب تقريباً في السبعينات، ولكن ظلت المناوشات حتى سنة 98 في كمبوديا. بدأت بعدها كمبوديا تتطور وتلحق بركب البلاد المتطورة. في 2009 كانت أول زيارة لي لإدارة هذا المكتب، وبدأنا بالفعل نضع خطة خمسية للعمل على 3 محاور رئيسية: المحاور الاقتصادية والصحية والتعليمية. نجحنا بفضل الله سبحانه في المحور التعليمي، ولكن كان المحور الاقتصادي والصحي فيه تحديات كبيرة جدا، بسبب أن معظم التبرعات اللي كانت بتأتي من المتبرعين كانت توجه إلى بناء المساجد أو حفر الآبار أو كفالة الأيتام، بعضها كانت تمشي إلى كفالة طلاب العلم. ولذلك كان أهم المشاريع اللي بدأناها كانت مشاريع التعليم. للعلم، المشاكل اللي طالت المجتمع الكمبودي وقتها ما طالتش المسلمين فقط، بالعكس طالت كل أطياف المجتمع. فالفكر الشيوعي لا يفرق بين دين ومذهب وطائفة أو خلافه. فبدأنا في العمل في المرحلة الجامعية والمرحلة الابتدائية، وحققنا نجاح كبير جدا في كفالة أكثر من 90 إلى 100 طالب جامعي في هذه المرحلة. وبس ما كانتش كفالة دراسية، كانت كفالة ثقافية. كنا نعمل لهم دورات تأهيل، تكنولوجيا، رحلات. فكان الطالب بيخرج مباشرة إلى سوق العمل بكل قوة، كان يحصل على درجات ممتازة جدا في أعماله، أول طبيب، أول مهندس، أول محامي، أول مدرس في قريته أو في مكانه، كان بيدعو أو كان inspire the people in this place to continue study عشان يقدر يبني بلاده. استطعنا بالفعل نحقق يعني نجاح رائع جدا في هذا الوقت، ولكن للأسف كانت هذه المكالمة. كثير من الجمعيات بتضع شعار بناء الإنسان، ولكن للأسف مش كثير من المؤسسات اللي بتحقق هذا فعلا على الأرض. كانت المكالمة من مديري إن إحنا للأسف هنوقف أو هنسرح نصف الطلاب الموجودين حاليا عندنا، لأن ما عندناش تبرعات كافية بالنسبة لهم. متخيلين الموقف؟ متخيلين إن أنا عندي 90 طالب أو 100 طالب أنا بربيهم بقالي 2 أو 3 سنوات، بقي له 2 ويتخرج، بقي له 2 ويبقى دكتور أو مهندس أو محاسب، بقي له 1 أو 2
ويكون قائد في مجتمعه، وفجأة مفيش، خلاص الموضوع انتهى. كان جدا ألم، كان ألم كبير جدا بالنسبة لي في هذا الوقت. طلبت من مديري فقط 10 أيام أقدر إن أنا يعني ما نتخذش القرار، بس خلال 10 أيام فقط. وكانت بعض الرحلات، يعني رتبت معه بعض الرحلات لبعض المتبرعين في أكثر من بلدان، أغلبها طبعا بلدان من دول الخليج. وكانت أيضا المفاجأة الثانية بالنسبة لي، ولكن المرة دي مفاجأة كانت سعيدة. استطعنا إن احنا نجمع الكفالات مش ل90، ل120 طالب وطالبة في 10 أيام. وهنا عرفت الخلل مش عندي، الخلل إن الصورة ما قدرناش ننقلها صح للمتبرع. المتبرع ما قدرش يفهم الوضع الصح. المتبرع أو الداعم أو المانح لازم تتنقل له الصورة صح، أو يتنقل هو جوه الصورة. وهذه كان بناء على هذا الموقف أو هذا الألم يعني اتكون عندي 3 قناعات من أهم القناعات اللي ممكن تنجح أي مشروع عمل تطوعي أو مجتمعي أو خيري في أي مكان على حسب علمي. أول شيء الاستدامة، استدامة هذا العمل وضمان استدامة هذا العمل بمشروعات وقفية استثمارية تضمن استدامة العمل بدون الرجوع إلى المشروعات، بدون الرجوع إلى دعم المشروعات أو التطلع إلى التبرعات. الشيء الثاني الرحلات التطوعية الخيرية المجتمعية. هذه بتنقل الإنسان منا من بيئته اللي هو عايش فيها إلى بيئة أخرى. للأسف التبرع الآن بيتم عبر كبسة زر. كنا من قبل بنتفاعل أكثر حتى مع الاحتياجات، الآن ما عندنا وقت إن احنا نقرأ دراسات أو نشوف أخبار أو الآخر. التبرعات الآن أصبحت عبارة عن فزعات. يلا يا جماعة في هذه الناحية فنتبرع، يلا يا جماعة في هذه الناحية، وفلوس كتير جدا، ولكن ما بتصبش في المصلحة أو ما بتصبش في فعلا بناء البشر لا بناء الحجر. فالرحلات التطوعية بتنقل المتبرع أو بتنقل الصورة كاملة إلى عقل وأذهان المتبرع، ومنه بالتالي إلى عائلته أقربائه وجيرانه. فالمتطوع الواحد ممكن يأثر على 100 أو 1000 أو 10,000 أو 100,000 على حسب قدرته، زي ما قال الأخ صالح، على الكونتاكت. الشيء الآخر كان القيمة المضافة للتبرع. أغلب المشاريع الكبيرة أو المشاريع الضخمة أو المشاريع المؤثرة بتيجي عن طريق مساعدات حكومية أو لهيئات أو لمتبرعين كبار. لكن المتبرعين الصغار اللي يعني الليميت بتاعهم حدود 30 ريال عماني، 25 30 ريال عماني، يقول لك أنا إيش يعني ليميت بسيط جدا، إيش تفكيره؟ طيب أنا هعمل كسوة يتيم، هعمل إطعام، هعمل ماكينة خياطة. لكن ده مش صحيح. التبرع البسيط ده ممكن نضيف له قيمة أكبر من قيمته بكتير جدا ونضاعفها لو قدرنا نحن نعمل فكر تاني. الأفكار دي كلها أنا اقتنعت بها واقتنعت بالتغيير، والتغيير قناعة. إذا لم تقتنع بالتغيير فلن تتغير، وإذا اقتنعت بالتغيير فسيأتيك التغيير لحد عندك، وربنا سبحانه وتعالى بيسر لك هذا الطريق، هذا أكيد. فالله سبحانه وتعالى يسر لي مجموعة من أروع الخلق حقيقة، فهموا علي فكري، شباب من كل الوطن العربي، حتى من كندا، حتى من فرنسا، حتى من ألمانيا، طبعا كل دول الخليج، الأردن، المغرب، الجزائر، مصر، اليمن. هؤلاء المجموعة من الشباب أنا بتكلم عليهم شباب ممكن يكون فيهم 50 و60 سنة، ولكن أتكلم عن شباب القلب، شباب العقل، اللي قدروا يفهموا يعني إيه بناء الإنسان، يعني إيه إن أنا ببني إنسان، ببني بشر، ما ببنيش حجر. فاستطعنا بالفعل إن إحنا نجلس ونضع أسس للعمل على هذه ال3 محاور أو ال3 قناعات اللي عملناها، بنراجعها مرة تانية. فاستطعنا إن إحنا نضع أسس لهذا الأمر. أولاً أسسنا مؤسسة ريليف فور لايف، وهي مؤسسة غير ربحية في ماليزيا، مؤسسة مرخصة للعمل في الأعمال الغير ربحية في كل العالم. وبدأنا نضع خطة لهذه الأعمال. كانت يعني احنا قلنا 3 قناعات. القيمة المضافة للتبرع كانت أهمهم حقيقة، هم كلهم مهمين، ولكن هذه كانت شيء جدا رائع. لما نقول 30 ريال عماني أو $75، هذه قيمة جدا
ما مش كبيرة، لكن قدرنا في سلة خيرات نعمل باكج. الباكج هذا بيحمله 50 شخص لمدة سنة، بيضع فيه $75 أو 30 ريال في كل شهر. هذا الباكج في داخله بيت وعيادة وكفالة يتيم وكفالة طالب وكفالة مدرس، 15 مشروع. $75 هذه بتصب فيهم، وآخرهم مشروع وقفي. المشروع الوقفي بيعمل ريع بيضخ مرة تانية في نفس السلة، فبعد 4 5 6 سنوات بيكون ريع المشروع الوقفي اللي بيضخ في السلة ما بنحتاج أصلاً الضخ الزيادة، ولكن أصبح ضخ آلي، ضخ ذاتي للمشروع خلال 6 سنوات. وبيستمر عمل المشاريع بآلية وباستدامة بدون أي توقف وبدون الحاجة إلى أي من التبرعات الزيادة. طبعاً السوشيال ميديا يعني كانت العامل الحاسم في نجاح هذا الأمر، لأني عشان أجمع $75 من كندا ومن فرنسا ومن أمريكا ومن هنا ومن هناك أمر يعني صعب جدا. فكان نشر الفكرة أصلا وجمع التبرعات عبر السوشيال ميديا كان شيء جدا مهم بالنسبة لنا. قدرنا بالفعل إن احنا نحقق مشاريع نوعية على الأرض. تعليم قد يكون تعليم نوعي، هذا في كمبوديا. يعني التابلت في كمبوديا، ما أقول لكم إن حتى الكهرباء في كمبوديا حتى ليست معروفة. يعني إن إحنا نعمل بيوت للفقراء، إن إحنا نعمل طبعاً احتياجات اللاجئ في الروهينجي في ماليزيا هي نفس احتياجات اللاجئ اليمني في جيبوتي، احتياجات أهل النيجر من المياه هي نفسها الصومال، هي احتياجات الرجل في إندونيسيا أو في سريلانكا هذا طبعاً متطوع معنا لعمل مشروع اقتصادي يستطيع ينمي به حاله. احتياجات مهمة جدا قدرنا ان احنا نعملها. واكيد لو زرتوا موقعنا على الويب سايت بيكون في معلومات اكثر. الوقف الخيري، الاستدامة، استطعنا ان احنا ننشئ حتى الان مجموعة من الاوقاف الزراعية في كمبوديا، وان شاء الله يليها بعض الاوقاف الاخرى. طبعا احنا قلنا 15 مشروع منهم وقف خيري، باخد الوقف الخيري وبعمل بيه مشروع انتاجه يضخ مرة تانية في السلة. فبعد 5 6 سنوات حتى ما احتاج المتبرع اللي بيأتيني $75. الرحلات التطوعية، وهذا عالم آخر من الإلهام. هذا الباص فيه حوالي 7 جنسيات، وزي ما انتم شايفين يعني أغلبه ما شاء الله شابات. يعني فتحية لكل الشابات اللي حضروا معنا اليوم. حقيقة الرحلة التطوعية هي تحدي، ولكن أثرها غير طبيعي. يعني أثرها على المتطوع وعلى صاحب الرحلة يعني يكاد يكون أثر ما هينساه طول عمره. بيشعر في قلبه بالامتنان لله عز وجل، بيشعر في قلبه بالحب، بيشعر بقلبه بالخير. ترى مش هم اللي محتاجيننا، احنا اللي محتاجينهم. احنا اللي محتاجينهم عشان نربي نفسنا، احنا اللي محتاجينهم عشان نعرف قيمة دفتر الورقة اللي في ايدينا، كوباية المية اللي بنشربها، دورة المية اللي بندخلها، السرير اللي بننام عليه، اللقمة اللي بناكلها. فالامتنان لله عز وجل من أكثر الأشياء اللي بنستفيد من هذه الرحلة. شيء تاني، كم مرة فكرت إنك تدفع تبرع لمؤسسة وتفكر 100,000 مرة هل التبرع هذا بيصل ولا ما بيصل، بيروح ولا ما بيروح؟ لما تروح بنفسك ده مش معناه أنت هتروح كل مرة، لكن بس أنت تروح مرة بتشوف بعينك وتقدر تقيم الأمور بتمشي إزاي، وغيرك بيمشي وراك وغيرك بيتابعك وإلى آخره. طبعا كان في ألم وفي أمل، بس في أحلامنا إن احنا ننقل هذه الخبرة لأولادنا وبناتنا. لذلك كنا بنصطحب دايما في كل سنة رحلاتنا كل شهرين تقريبا كانت رحلة منهم بتخصص للأشبال بطريقة معينة آمنة، بحيث أنهم يستفيدوا من هذه الأمور ويكون عندهم في المستقبل هذا الفكر وهذا الرقي وهذا الحب وهذا البذل وهذا العطاء لهم وللمجتمع. أخيراً، إذا كنت أنت أو كان الأمل لنفسك فأنت بتشتغل عليه كويس. لما بيكون الأمل لأسرتك ولعيلتك فبيكون التحدي أكبر، لكن لما بتكون أنت الأمل لناس بسطاء أو محتاجين أكيد بيكون التحدي أكبر وأكبر والجهد بيكون أكبر وأكبر. إن شاء الله نلقاكم في عالم البذل والحب والخير والعطاء. إلى لقاء قريب. السلام عليكم. شكراً.
الله.